عليكم متتبعي شهوات ام اديب، كنسلم عليكم كاملين. اليوم جيت عند خالتي اللي غدير لكم واحد الرفيسه وغتقول لنا غنبداو بالدجاج كيفاش تبلاتو، غتقول لكم العطريه وغتسلم على المشاهدين. غنخليكم النمرة ديالها في صندوق الوصف، اللي بغى يتواصل معها راه كطيب في جميع الاعراس ولا الافراح، اللي بغاها راه غنخليكم النمرة ديالها. السلام عليكم خالتي. وعليكم السلام بنتي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس بخير الله يحفظك. خالتي قولي لهم شنو درتي في هاد العطريه. هاد العطريه اختي درت فيها سكينجبير، ودرت الخرقوم البلدي، ودرت البزار، ودرت السمن، ودرت المساخن، ودرت الضامه ديال البنه ديال الزعفران، وخلطت كلشي مزيان وشرملته. وباش سديت نوريها الطريقة، نوريها الطريقة باش سديت. شوفي لي القسمونه تما تحت، عاونوا في الشدان ديال الدجاج كيفاش يسدو، يشد الميكا ويقطعها بحال ما هكا. هانتي شوفي، هانتي الميكا يثنيها بحال ما هكا. اللي ما لقاش اللي عاونو يكون مع بوحدو، يشد الميكا ويدورها بحال ما هكا ويقطعها هكا. غادا تعود على شكل دواور وتحليها بحال ما هكا. هانتوما شوفوا، ديري بحال ما هكا. عاودي خالتي، عاودي ليهم عافاك. ها هي ها الميكا، شوفي كيفاش تشديها وديريها بحال ما هكا، وتشدي الدجاجة ها هي، وتشدي ليها الرجلين وتربطيها بهاد الميكا بحال ما هكا. غادا وتدوري حتى يكمل لك هذاك الدور. بالنسبة للناس اللي ما كاينش اللي يعاونهم، هذه الطريقة الاحسن اللي قالت لكم خالتي. ها هي، هانتي، هانتوما شوفوا، شوفي الدجاجة كتهزيها كما بغيتي، لا في التحمار ولا في الرفيسه. خالتي هنا ما كاين لا بصله لا والو. لا البصله والو، الثومه محكوكه شوية. المهم ملي كترقديها والوقت اللي كتبغي تشعلي عليها كتحكي عليها واحد جوج البصله اللي بغيتي، زعما على حسب هذا. دابا هادي شحال من فروج؟ شحال؟ 18 فروج. كتحكي فيها ثلاثة البصلات. ثلاثة البصلات، حيت البصله اللي كتعسليها ما يمكنش غادا ديريها مع الدجاج، فهمتي؟ غتخلي la sauce حتى يطيب، تعسلي البصله وتصاوبي. دابا خالتي غيشوفوا معنا الطريقة، حنا دابا وريناهم المراحل كاملة غيشوفوه معنا. دابا وريناهم غير الطريقة كيفاش تبلتيه. ان شاء الله ملي غنطيبوها غنكون معاك وتوريهم كلشي. هاد الدجاج دابا غادي يبات مشرمل، غادي يبات مشرمل باش يشرب ديك العطريه والسمن. donc البصله وداكشي الا كانوا دايرينه في الفريغو من الاحسن يجبدوه. شحال نعطيهم نصيحة لا يجبدوه من الفريغو، ولا ما تفش ما يجيش مزيان، ما يجيش ولا ما باتش مشرمل، ولا ما باتش مشرمل ما يجيش مزيان. كما شفتوا خالتي كاع عطاتكم نصيحة بالنسبة للناس اللي بغاو الدجاج يحاولوا يخرجوه بكري باش العطريه تدخل ليه. وان شاء الله انا غنبقى معاكم لحظة بلحظة، اي حاجة دارتها راه غادي تشوفوها انتم. وهذا الصدر هذا كضربي بالموس باش تدخليه هنا العطريه. هانتي شوف هنا راه تدخل لك العطريه باش البنه تدخل في الصدر لداخل. ان شاء الله. وبقاو معنا ان شاء الله غنوريكم من الاول حتى الاخر هادشي اللي قالت لكم خالتي طبقوه، وان شاء الله غيجيكم الدجاج بنين. لا هانتوما البنات شوفوا الطريقة كيفاش. هانتوما بالنسبة للناس اللي ما عندهمش اللي يعاونهم في الدجاج، هانتوما هما اللي كتبقى لك ديك الاخرة كتبقى شوية كديرها ما بين نسوقوا ان شاء الله. ان شاء الله ياك تكوني معايا. لا غنكون معاك، غنبقى معاك حتى تكملي كلشي. كما قلت لكم ها انتم قطعتها كما على شرائح كما كتشوفوا، وراه دارت ما دارت لا ماء لا والو، غتسلق في الماء ديالها باش تحيد داك والملح، غتحيد داك المروره عاد غتصفيها وديرها العطريه، نفس العطريه اللي قالت لكم في الدجاج، نفس العطريه تماما. عاد غادي تعسلها. انتم غتبقاو معنا تشوفوا الطريقة كيفاش غدير ليها. هانتوما البنات ما حدو كيترقد هو كيزيد ينشف هذاك الشيء وكيشرب ديك العطريه، كيشرب هذيك العطريه. هانتوما خالتي حيدتي الماء، حيدت الماء، حطيتها للكوكوط، درت فيها عشق ديال سكينجبير، ديال سكينجبير، ها هي عشق ديال الخرطوم ديال البلدي ساخن. هانتوما دارت عشق تاع ساخن. تهدى بلاتي شوف عشق ما كاملاش ديال البزار باش ما تجيش حارة. هذاك ديال الملون، الملون هو ماشي صحي ولكن ضروري في هذا الشيء، ضروري خاصنا نديروه حيت باش يعطي اللون، لا ما درتيش راه ما كيعطيش اللون. عشق ديال السمن، السمن هانتوما. عشق ما كاملاش ديال المروزيه، المروزيه. ثلاثة دويمات ديال الزعفران. ديال الزعفران. بلاتي. هانتوما دارت ثلاثة الضامات تاع الزعفران، كاس ديال زيت الرومي اللي دارت، كاس ديال زيت الزيتون. هانتوما كتشوفوا عبراتو بالكاس باش تجيكم الرفيسه بنينه، خاصكم تكثروا في القوام. تحركي داكشي وهي راه واخا سلقتيها راه كتبقى تعطيك الماء. ها انت شتي. دابا خالتي ما كتسديش عليها. لا غنسد عليها. غنسد عليها باش تعسل مزيان، باش طيب. باش طيب. اما التعسير راه دغيا خاصها طيب، يعني حتى هي واخا غير سلقاتها دابا غتسد عليها باش غادي طيب مزيان، عاد باش هي غتعسلها بوحدها. هي غادا تعسل راسها ملي كتبان لك حمار صافي تعسل. بالنسبة انا غنوريكم اللون. ها انتم البنات دابا ها انتم هاد البلاستيك الغذائي اللي كيكون في الاسواق، راكم عارفين التجارية الكبرى، هادو اللي كيكونوا غلاط وكتكون عندهم هاد السداده، يعني صحيا كديري اللوز وكتخوي فيه الماء طيب كما دارت خالتي باش يسهل ملي تبغي تفسخيه كيسهل. بالنسبة لخالتي قلتي لي الا بغاو يقليوه يديروه في الزيت باردة، ياك خالتي؟ على الزيت خاصو الا بغاو يقليو يديروا الزيت باردة. الزيت باردة باش ما يتحرق. بدا مذهب. بدا بحال اللون الذهب صافي طفيو عليه. ملي يولي لكم بحال اللون الذهب غتطفيو عليه. بالنسبة للطريقة اللي دارت ما سخون طيب دارتو في هاد البلاستيكه باش يسهل عليها التفسيخ، وخاصكم تكون بلاستيكه غذائية، يعني هادو اللي كتكون عندهم واحد السداده هنا. ها انتم البنات كيفاش كتطلق الماء، ها انتم شوفوا شوف. وصراحة أقسم لك يمينا على واحد الريحة طيبة اللي جاية منه، ريحة فنة زعما صراحة العطرية خالتي الله يعطيك الصحة، ريحتها فنة. بالنسبة خالتي الملحة تزيدي هي درتي فاش تلقات بها. ها انتم غتزيد الملحة باش تجيب بنينة، اما هي راه تلقاتها بالملح. وتبارك الله عليك، غتبقاو معنا ان شاء الله خطوة خطوة. دابا ملي غادي تعسل غنوريكم الشكل ديالها، بقاو معنا. هانتوما البنات شوفوا كيفاش داير مذهب. هانتوما بالنسبة للبنات ها هي دابا طفات على المقله، خاصها حتى تبرد عاد دير فيها اللوز الاخر، يعني ما خصهاش دير المقله سخونة. دابا طفات على المقله حتى تبرد عاد غدير اللوز الاخر باش يجي التحميره ديالو بحال هكا ما يجيش محروق. بالنسبة للمسمن ها نتوما كيفاش دارت ليه، راه هي اللي صايباتو بايديها وكتقطعوا بالمقص باش كيجي على هذا الشكل. سمحوا لي ما درناش لكم الطريقة، ولكن راكم كتشوفوها في اليوتيوب، يعني بزاف العيالات كيعرفوا بالتريد، غير هو التقطاع ديال المقص. ودارت شنو درتي خالتي العطريه درتي فيه؟ درت هنا على مساخن وزيت العود باش ملي تفوري يشم حتى هو ديك البنه ديال حيت الرفيسه هي المساخن. المساخن صح. ها انتم دارت فيه مساخن وزيت العود كما كتشوف. ها انتم حطي معاه هادي. باش ملي تكوني تفوري تجيك القضية ساهله، حيت هو الا درتي فيه المساخن وفار يجي عرفتي والله الا 50 درهم تاع المساخن نعلبوها. شوفوا عليه زيت العود، ها انتم كتشوفوا كيفاش. ها انت على مزوينات، ها انتم كتشوفوا كيفاش رقيق وزوين بحال الورقة ديال البسطيله. شوفوا دابا ان شاء الله غنوريكم كيفاش طيب الدجاج، هو كيطيب، بقاو معايا. هانتوما البنات بالنسبة للدجاج اللي رقدنا البارح ها هو دارتو كيطيب، حكيت عليه البصله وطيبت الماء، حيت الماء بارد ما عمرك ما ديريه في الدجاج، الماء طيب. درت على حسب حتى الركاب يدخلوا في الماء وخليته حتى شرب مزيان، عاد زدت الزيت وزيت البلدي وزيت الرومي، راه حسب عينك ميزان، عينك ميزان. ها انتم كتشوفوا كيفاش داير هادشي، تصبري كيف باغي يطيبوا ولا ماشي نفس العطريه. ها انتم البنات نفس العطريه اللي رجعتوا الفيديو من الاول غتلقاو نفس العطريه اللي دارت في العدس. ها انتم والحلبه هادو كطيبوهم بوحدهم ما كطيبوش مع الدجاج، باش راكم عارفين الرفيسه خاصكم ضروري يبقى داكشي الفوق. ها انتم بالنسبة للعدس ها هو كما دارت قالت لكم البارح انها سلقاتو، ماشي سلقاتو فزكتيه الماء ديالو فاش طاب يطيب فيه، الماء ديالو فاش يطيب فيه. هانتوما البنات بالنسبة للبصله اللي وراتكم البارح هانتوما شوفوا كيفاش تعسلات، طيبتها بوحدها هانتوما باش تجي معسله ملي تحطيها فوق، ما تخلطيش كلشي البصله وهداك الشيء بالدجاج ما كيجيش زوين، هي طيبتها بوحدها. هانتوما كتشوفوا كيفاش معسله. هانتوما البنات ما شفتوش العدس كيما طيبات، وهي غتعاود طيب الاخر باش تشوفوا. هانتوما دارت البزار وسكينجبير. العدس. العدس. انا غادا. يلا خواتي سيري يلا. نشوف اش ندير معاهم. واخا. هانتوما عاشق عاشق. هادشي الريحة عاطيه تبارك الله عليك. هانتوما نفس العطريه اللي دارت كديرها هنايا. هانتوما كلشي كطيبو بوحدو. حتى من السمن هانتوما دارتو معاهم نفس العطريه، ما كتكلشي كديرو في نفس، كي دارت السمن كي دارت العطريه كلها هكاك باش تجي النسمه، باش تجي بنينه. ماشي شي فيه نسمه. وكما قلت لكم راه هو هذا، ها هو اللي طيب. شفتوه عطاتكم غير الطريقة كيفاش دارت، راه هو هذا اللي طاب. حتى المساخن تا هما ديروهم كل شوية، ها باش يجي داكشي لذيذ. صراحة انا البنات انا غنخلي لكم النمرة ديالها، راه واحد الرائحة لا جبتوها وطيبت لكم ما عرفتو ما جبتو، تبارك الله لا الحداقه لا النقاوه لا، صراحة الله تبارك الله عليها. ودارت الزيت العود. البنات هادي ها انتم، ها وريهم خالتي. هذا بيض السمان دهنية بالزيت وتمرمديه في الشانوج. باش ها انتم خاص ضروري يدهنوه بالزيت العود باش يشد، باش يشد. انت ما يشد. وهنا وهذا نفس الطريقة، نفس الطريقة. هذا حب رشاد حتى هو في الزيت صافي. تبقاو معنا ان شاء الله غادي تذوقها انتم، غادي تبان لكم دابا ان شاء الله. ها انتم وديري في الكيرده مسمن. ها انتم هذا هو رفيسه بريستيج. ها انتم الطريقة كيفاش دارت الحبة السانوج، ياك الحبة السوداء، وهنايا حب رشاد. حب رشاد. ها انتم كيفاش فوراتو، دهناتو قبل كما وريتكم الطريقة الاولى انها دهناتو بزيت العود والمساخن باش يجي. ها انتم داروا الطباصل. واش قصريه شي live. هانتوما البنات راه كتفوروا في الكسكاس وكتحلو حلوة مزيان باش ما يجيش مكركب ني يتحط في الطبسي باش يدخل فيه البلول. يدخل فيه البلول. هانتوما زيدي يا مون. بسم الله يا تيسير. شوفي جيبي شي حاجة وتعالي بلاتي نهز طيب معايا. غديري ثلاثة في لا ما تهزيش بهذيك. لا غنعرف ليها. لا ري طباسه. ما تخميش. ري طباسه. ما تخافيش. انا راه عارفه كيفاش نهز. ها انت لاله ها. خاصك تعرفي كيفاش. شحال غديري؟ ثلاثة. البنات كما قلت لكم غنخلي لكم النمرة في صندوق الوصف، اللي بغى يتواصل معاها راه تبارك الله عليها، الريحة راه عاطيه من راس الدرب. هانتوما هذا رويتي. شوف هانتوما البنات شوفوا كيفاش كتحط العدس، ماشي كتجي تخوي فوق من كدير في الجناب. شوفوا هانتوما الطريقة. شوفوا هانتوما هذيك البصله المعسله حتى هي كتحطها نفس الطريقة. هانتوما وديري شوية فوق الدجاج. غندير ها ديري، راه البصله ما كايناش بزاف، نديرها شوية. قلتي لهم التمر محمر بالكركاع. هانتوما البنات ها هي كيفاش ذوقاتها كما كتشوفوا، ودارت التمر ها هو في الجناب معمر بالكركاع. وهاد البيض تاع السمان كما قلنا لكم ديال حب رشاد والحبه السوداء. هانتوما كديروه في الزيت العود وعاد باش كديروه هنايا. هانتوما هانتوما الشكل ديالها النهائي هو هذا. هانتوما اللي طاح راه ما بقاش. هانتوما كنديروه باش غادي نديو لدار الرفيز emporter.